إذا مرحبا بكم من جديد. دونك دابا غادي نكملو على إكزرسيس ديالنا. ألوغ فين كنا وصلنا آخر حاجة؟ دونك إكزرسيس تبارك الله طويل وفاهم الخدمة. دونك ها هو. ألوغ دابا قالك غيزود دونك حلينا ليكواسيون ديالنا جي دي إكس إيكال إكس. دابا قالك استنتج لي فالور دو إل إي إل بريم. ألوغ شكون هو إل؟ دونك هنايا الإخوان كان هنايا كاين واحد الخطأ هنا. دونك هنايا ليميت فيديو إن صافي، يعني ليميت فيديو إن ماشي ليميت إل إل. ليميت فيديو إن هنا كنهضرو على دبليو إن ولا فيديو إن. إذا هنا تصحو أن دبليو هنايا خصها تكون إن بلس أن وهنا خصها تكون فيديو إن. صافي مزيان. ألوغ غادي نرجعو دابا هذا صافي الإخوان يلا نبداو. ألوغ قالك استنتج القيم ديال إل و إل بريم. دونك إل شكون هي؟ إل شكون هي؟ هي الليميت فيديو إن. شكون هي إل بريم؟ هي الليميت ديال دبليو صافي. كيما كنتو كتشوفو في بكالوريا. ألوغ شنو كنتو كتشوفو في بكالوريا؟ دونك متتالية تراجعية. كيفاش كنتو دونك إل بريم فكنستنتجو القيمة ديالها شحال كتساوي. صافي واخا. ألوغ إل بريم كتذكر أن عفوا ماشي إل بريم، نبداو بإل. صافي نبداو بإل. إل هي الليميت ديال الفيديو. ألوغ شنو عندنا؟ أن الليميت دو إن طون فيغ بلوس لانفيني. قلنا سيدي دي فيديو هي اللي كتساوي إل ياك. دابا نحدو هاد لافالو غادي شحال هي. دونك حنا قلنا سيدي عندنا كيما كنا نشوفو في بكالوريا الليميت ديال واحد لا سويت ريكيرون. اش كتكون عندنا؟ أول حاجة كنتأكدو بلي في زيرو خصو يكون كينتمي لواحد تلاتة. كنا ديجا حسبنا في زيرو جبرناها واقيلا هي واحد، إذا واحد كينتمي لواحد تلاتة. مزيان. الشرط الثاني هو أن لا فونكسيون جي فيديو ملي كتكون من جي، وحنا عندنا أن جي المجال اللي حنا خدامين فيه واحد تلاتة، كنا ديمونطخينا ليها انكلو في المجال واحد تلاتة كما شفنا في بكالوريا. الشرط الثاني هو أن بينا أن فيديو مالا إي كونفيرج، وعندنا بلي لا فونكسيون مالا جي إي كونتينيو متصلة sur 1 3. علاش؟ حيت لا كومبوزي دو دو فونكسيون كونتينيو اللي هي لا فونكسيون اف. صافي. alors la limite de VDN est le solution هو الحل من de l'équation j de x كتساوي x. j de x دونك واش x j de x كتساوي x بحيث ديك x خصو يكون كينتمي لمجال واحد تلاتة. دونك حنا السؤال يعني أن داك العدد اللي غادي يكون الحل ديال الحدودية هاد المعادلة فراه هو ديك الليميت ديال الفيديو إن. حنا ديجا حسبنا ملي جينا نحسبو جي دي إكس كتساوي إكس، حلينا أجبرنا أن إكس يا إما كيساوي ناقص واحد. هاهي صغر هادي شوية. نقربو هادي نبدا. حنا دابا كنحاولو نتكيسو باش تبقى لنا الأفكار ديالنا مجموعين في ورقة واحدة، منعاودوش شي ورقة أخرى. هاهي صافي. دونك حنا قبيلاتي حلينا هادي أجبرنا يا إما كتساوي ناقص واحد، هاهي، يا إما إكس كتساوي ناقص واحد ستيلو مبقاش كيكتب كيعلق لي في الكتاب معرفناش علاش. جبرنا أن إكس كتساوي إما ناقص واحد أولا جوج، ولكن حنا قلنا إكس خصو يكون كينتمي لواحد تلاتة. قلنا ناقص واحد مكينتميش لواحد تلاتة، ولكن جوج كتنتمي لواحد تلاتة. إذا ديك إل اللي هو الليميت فيديو شحال تكون هي جوج. صافي واضحة الأمور. إذا الليميت ديال الفيديو شحال هي جوج، يعني هي إل و إل هي جوج. دابا غادي ندوزو عاود ندبليو في إن. صافي نفس الشيء عاود غنهضرو على دبليو في إن. نجيو هنايا نحاولو نسطرو هادي نعمل سيدي.
كولور نطولوها شوية ونكملو الخدمة ديالنا. عاود دابا غادي ندوزو على ليميت ديال البريم. البريم شحال كتساوي؟ يلاه البريم شحال كتساوي؟ دونك هنا كاين سؤال خصنا نهزوه. البريم شحال كتساوي؟ دونك كتذكر ان لا ليميت بلس لانفيني دبليو ان اش كتساوي؟ هي البريم وضعناها. صافي يلا نبداو. شنو عندنا سيدي على جي؟ جي نفس الشيء اللي قبيت في الفيديو. جي كونتينيو سور ان ترو. لا كونديسيون الاول عندنا دبليو زيرو كتنتمي لواحد 3 و دبليو زيرو راه هي كتوقع عطاتنا هي 3 ولا 2. المهم كتنتمي لواحد 3. رجعو اكزاكت جبرو كتنتمي لواحد 3. الشرط الثاني جي ديال واحد 3 انكليو في واحد 3. علاش حنا اخترنا الجي وما اخترناش اف؟ حيت دبليو ان اش كتساوي؟ دبليو ان بلس كتساوي جي ديال دبليو في. اذا حنا خصنا نخدمو باش خصنا نخدمو بالجي، ماشي باف. صافي هاد النقطة هادي باش نوضحها وصافي مزيان. الشرط اللي موراه شنو عندنا؟ جي كونتينيو دبليو زيرو هادي، وعندنا بلي دبليو ان كونفيرج. الوغ اذا limite de WN est solution هو الحل de l'équation J de X كتساوي X. أين مجال؟ في المجال X كينتمي لواحد 3. وهادي قبيلة تحلينا جبرنا أن ناقص واحد و جوج. ناقص واحد مكينتميش لمجال واحد 3. إذا غادي ناخدو أن ال بريم اش كيساوي جوج. صافي حيت ناقص واحد مكينتميش للمجال. إلا لاحظنا هنايا أن ال و ال بريم عندهم نفس ليميت. صافي مزيان. السؤال اللي موراه شنو قالنا؟ دونك حنا حددنا ال و ال بريم. السؤال اللي موراه قال كي لي لا ناتور دو لا سويت اي دو ان. شنو الطبيعة د لا سويت اي دو ان؟ صافي هاي واش كونفيرج ولا ديفيرج. دونك انا ولا كيسيون 5 لا ناتور دو اي دو ان زعما واش كونفيرج ولا ديفيرج. شنو عندنا؟ on a v de n et wn sont deux suites extraits de E1. صافي اذا عندنا فيديو نديرو ام جي بي 118 اكستري ديال اي دو ان. وشنو جبرنا؟ اي دو ان اي عفوا في دو ان اي دبليو ان كونفيرج فيغ، يعني بجوج بهم متقاربين فيغ ميم كونفيرج فيغ ميم ليميت اللي هي جوج. الوغ حيت هما لي سويت بير و امبير ملي كيكونو كونفيرج فا اي دو ان تاهي كتكون كونفيرج. الوغ اذا غادي نستنتجو ان اي دو ان مالا حتى هي كونفيرج. اي سا ليميت و لا ليميت ديالها شحال؟ سا ليميت شحال لا ليميت ديالها؟ حتى هي اي جوج. حتى هي جوج. هاي يعني لا ليميت دو ان كارطون فان بلس لانفينيت اي دو ان حتى هي نجبروها كتساوي جوج. صافي هادشي اللي كاين الإخوان. حيت عندنا فيديو ان دبليو ان صون بجوج بهم دو سويت اكستري و اي دو ان في دو ان اش كتساوي؟ عندهم ميم ليميت. دونك لا ليميت ديال اي دو ان مالها حتى هي اي دو ان تاهي كونفيرج و عندها حتى هي الليميت ديالها بحال في فيديو ان دبليو ان. صافي دونك كنتمنى يكون هاد الاكزرسيس هذا واضح ومفهوم، ونشوفكم في فيديو قادم ان شاء الله. تبارك الله عليكم.